الحمد لله على كل حال ونعمة، وعلى كل أمر من الأمور، حتى الأمور التي تؤثر على الإنسان. كان سيدنا الإمام علي بن أبي طالب عليه رضوان الله تعالى لما رثى سيد الوجود صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: كنت السواد لناظري فبكى عليك الناظر، من شاء بعدك فليمت فعليك كنت أحاذر. سيدنا أبو بكر الصديق من أكثر ساداتنا الصحابة تأثرا على مفارقة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. كان يشم من ريح كبده الريح كالشواء كالكبد المحروق. قال العلماء هذه تسمى مرتبة الجوى في المحبة، لكنه في ساعة الشدة هو الوحيد الذي كشف الوجه الشريف وقبل الجبين الأزهر الأنور وقال: طبت حيا وميتا بأبي وأمي أنت يا رسول الله. وخرج مباشرة إلى الوظيفة، وجد المسجد يموج ويضطرب، صعد المنبر وخاطب الناس: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. هذا لا يعني أنه ما يحب النبي، بل كان قلبه ممتلئ حب لا يكاد يوصف، لكن عرف كيف يقوم في المهمة. هذه الذكرى وخاصة أنها لا زالت طرية. السنة لم تكن كافية لتنسينا حنانة الحبيب أبو بكر وسند الحبيب أبو بكر وعلم الحبيب أبو بكر وكل ما يمكن أن يوصف في جناب هذا الرجل. الحبيب أبو بكر رجل بأمه، من حيث جئت إليه يملأ المجال. لو عقدنا الندوات والجلسات والحفلات والمناسبات والمحاضرات وناقشنا الكتب ما يمكن أن نوفيه حقه، لكن نقول أن هذا الإنسان دخل من حيث دخل آباؤه وأسلافه: علم، عمل، إخلاص، صدق، سند، نظم، نثر، شعر، رسم، حكمة، رحمة، إنفاق، جود. إيش تريد أن تقول؟ تفضل، الباب مفتوح. هذه المناسبة ولله الحمد نحن الآن نشعر بفرح مع غصة الحزن التي يذكرنا أننا فقدنا ذلك الإنسان مهما عوضنا الله في مظاهر هذا الاجتماع اللي أنتم فيه. نحن بسرور كبير كنا نتمنى من القديم أن تكون هذه المجالس في مثل هذا المكان في وجود الحبيب أبو بكر. كنت إذا أحزن يقول لي: أثبت، استمر. كتب لنا بعض القصائد. الحبايب اليوم اطلعوا على هذا كله، وكثير من الأحباب حضروا عدد من الجلسات أمس واليوم متعددة للنساء، للرجال، للطلاب العلم، للأساتذة، مناقشات علمية، أبحاث، كلها تشير لنا أن المهمة ما زالت قائمة. الحبيب أبو بكر أدى الرسالة وبلغ الأمانة وجاهد في الله حق جهاده، وأتاه اليقين وخرج من الدنيا مطمئن أنه خلف أمانة لم يقصر فيها طرفة عين في كل معاني التأدية للأمانة. مرة من المرات جئت إليه والمواقف معه تطول، لكن أريد أن أوجز وأن نسمع من حبايبنا في هذه اللحظات المباركة. جئت إليه مرة وأنا أرى أن الذي عندي كثير، طفل صغير، ترى أنك قدمت وعملت. والحبيب أبو بكر حينها قريب 70 في العمر، سمع مني كلام كثير وخلنا أتكلم إلى أن انتهيت. ثم قال: يا ولدي، ضرب لي أمثلة بنفسه، قال: حصل كذا، وأمس هذا حصل كذا، ضرب لي أشياء في ذاته الكريمة. ثم قال: اسمع، أنا الآن عندما أنظر إلى عمري أرى أنني لست داعي إلى الله، أنا ما حققت شيء في عمري هذا. الحبيب عبد القادر بن أحمد هذاك داعي إلى الله، نحن وإياكم تحملنا الدعوة. هذه الكلمة لا زلت أتذكرها، تحملنا الدعوة. نحن كلنا الآن تحملنا الدعوة، ما قدمنا شيء للإسلام والمسلمين، اجتمعنا وفرحنا ونحاول ونساهم. من أجل هذا عندما أخبرنا سادتنا الحبايب: حبايب نريد أن نعمل مناسبة للحبيب أبو بكر كما يحب الحبيب أبو بكر. الحبيب أبو بكر كثير ما يركز في الحوليات على إثارة العلم، على تخريج الطلاب، على إبراز المناسبة، على الدورة. يجعل موسم الحولية والمناسبة ما هو يوم، يسميها حلقة علمية. كان يعقد لسيدنا العدني أسبوع كامل، ويأتي بالعلماء ويأتي بالحبايب ويقول: هذه البضاعة، اشتغلوا. دورة في الفجر ومجلس في العصر ومعرض بعد المغرب. نحن اليوم هذا أتعبنا الحبايب تعب شديد، لكن لنخاطب الشباب ونخاطب من يسمع داخل هذه البلاد المباركة ومن هذا المركز المبارك الذي إن شاء الله يكون ما فيه مما يفرح قلب النبي محمد وقلب الحبيب أبو بكر، أن المجال مفتوح، لا يزال أمامنا عمل طويل. الحبيب أبو بكر
والله العظيم أنا أعتقد وأوقن لا يحتاج لا إلى تهليلنا ولا إلى ذكرنا ولا إلى مدحنا ولا إلى ثنائنا ولا إلى اسمه وصورته. لماذا؟ قدم، ما ترك لحظة من لحظات عمره. الكتب التي عرضنا بعضها في المعرض قلنا للأحباب هد مننا يقدر يكتبها، بس خذ هذه الكتب اكتبها، نقولها اكتب لي إياها صلحها في يدك، تقدر؟ كتبها بيده. هذا المولد اللي سمعتوه كتبه في الطريق في السيارة، حضر حولية سيدنا المهاجر وانتعش وانتشى ورجع قال كنت أظن أنه ما أقدر أكتب مولد. كتب المولد في الطريق وعمل 100 منظومة و200 كتاب ورسم وأبين وعلم وسافر وجاهد واجتهد، أسس أكثر من 80 رباط، أكثر من 150 مركز تحفيظ، عشرات ومئات وآلاف من الطلاب المتفرغين للعلم الشرعي والأكاديميين، منهم طبيب منهم مهندس منهم اقتصادي، ومنتشرين في إندونيسيا في ماليزيا في سنغافورة في سريلانكا وفي أقصى اليمن شرقا وغربا وفي الشام وفي مصر. اتصل به الناس، هو وسيدي الحبيب عمر بن حفيظ أخرجوا الطريقة العربية والمدرسة الحضرمية في زماننا هذا من الإطار الإقليمي داخل البلد العالمي. والآن نحن نتكلم ويتابعكم الكثير من الناس في أماكن شتى من العالم. الحمد لله على هذه النعمة. رسالة الحول أننا عندما اجتمعنا نحن والأحباب وقالوا اشتغل ونحن معك، قلنا الحمد لله أمانة الحبايب مستمرة. وسمعتوا القصيدة للحبيب أبو بكر، نقول أن أعظم ما نطلبه من الحول من الله تبارك وتعالى أن يقبل كل من في الجمع قبول تام إن شاء الله، وأن يحفظ علينا إرث الحبيب أبو بكر في علمه وفي كتبه وفي أولاده وفي أسرته وفي طلابه وفي معاهده وفي ما نوى لنفسه ولأمته. وأعظم ما نرجو من كل من شارك، أصحاب التعمير في المجلس في موجودين، وكبولسك أهل الحكومة وكل من شارك، أسأل من الله تعالى أن تكون هذه الساعة ساعة فرح لقلب سيدنا محمد، وأن لا يخرج إلا مجبور الخاطر يا رب العالمين. لا يخرج واحد إلا فرحان، لا يخرج واحد إلا مجبور، لا يخرج واحد إلا مسرور. وتكون هذه السنة وهذا الحول فتح أبواب العطاء الرباني والفتوح الإلهي، كما كانت ذكرى حزن. كان الحبيب أبو بكر لما حضر في تعزية الحبيب عبد القادر سافر للجنازة ورجع إلى عدن، عمل ختم بعد أسبوع، قال يا أولادي لم يبكي دمعة واحدة، وهو الذي بكى في كل قصائده، ما في قصيدة من قصائده إلا في عبد القادر كان يقول يا أولادي يجب أن تعرفوا أن الموت عندنا ابتعاث حياة، ابتعاث حياة. من هذه الذكرى نفسها ومن هذا اليوم الذي كان بالنسبة للفقير أشد وأصعب يوم في عمري لما سمعت أن هذا الإنسان خرج من الدنيا، لكن إن شاء الله من هذا اليوم ومن هذه الذكرى ومن هذه المناسبة فتح أبواب الخيرات كلها. وفي هذه المنطقة بالذات ننكو ججر داري برودادي سامبي برومو إن شاء الله علم وديار رحم وديار نور وتردد الحبايب والعلماء، وهذا الرباط إن شاء الله يكون كما قال الحبيب أبو بكر في قصيدته فلا أنتم منا غدا في المحفل. اللهم كل من ورد إلى هذا الحول وكل من قصد هذه الدائرة وكل من ورد إلى هذا المسجد أرجعنا مكرمين مرحومين موفدين. فرح قلب الحبيب أبو بكر في برزخه بهذه الساعة، واجعلها إن شاء الله امتداد لأنوار الدعوة والخدمة والرسالة والنبوة، واجعلها إن شاء الله قبول كامل. وكل ما قصرنا في حق أحد علمنا أو لم نعلم عمدا أو جهلا سامحونا جميعا. نرجو منكم جميع العفو والمسامحة. أقتصر بالكلام على العربية لأننا نريد أن نسمع من الحبايب كل واحد كلمتين ونختم إن شاء الله تعالى بالتهليل، وإن شاء الله يكون في ذلك بركة وكفاية. والعفو منكم.